الفلاون مرحبا يسون غير لاشين ودي هي ديدا سلامه اتيلي اكو بخير وعلى خير وكني دا في لا فيديو كي اون بون سونتي. السلام عليكم حبيباتي، ان شاء الله تكونوا كامل ملاح وتلقاكم هاد لا فيديو بصحه جيده. اليوم راني عاودت وليت ليكم فيديو جديده بروتين جديد بتحضيرات جديده بروسات جديده. يعني فيديو تاع اليوم فيديو متنوع فيه كلش. رايحه نبدا لكم ندير معكم واحد لا روسات رايحه تعجبكم بزاف. يعني كاين اللي يحبوا هاد النوع تاع لي روسات، يعني ماشي شرط لي روسات اللي عندهم بزاف سكر ولا لي روسات اللي عندهم العسل. يعني هاد لا روسات مليحه لكل يوم. ثاني تقدروا ديروها في رمضان ان شاء الله. يعني كل واحد والقو تاعو، كل واحد واش يحب ياكل. ومن بعد رايحه نبدا معاكم تحضيرات تاع رمضان. خليكم معايا تشوفوا واش نحضر انا بيرسونالمون، واش نحضر لرمضان. يعني حوايج ساهلين ماهلين هكا باش يعني نحو علينا شويه العتاب في رمضان. كيما على بالكم يعني في رمضان يعني ما نقدروش نديرو كلش. لازم دوكا كاين حوايج نقدروا نحوهم يعني دوكا خير اللي نديروهم في رمضان هكا باه نسهلوا علينا. دونك خليكم معايا. وفوالا دوكا رايحين نبداو بلاصه تاعنا. هي الاولى رايحه نقول لكم كامل لي زانغريديون واش عندنا زوج كيسان تاع حليب يكون دافي، وعندي ربع كاس زيت، وعندي مغرف كبيرة خميرة الخبز، عندي 5 ملاعق كبار تاع السكر، وعندي حبة بيض، عندي القارص ولا فاني، وعندي مغرف صغيرة تاع خميرة الحلويات. وهنايا الفرينة عندي 6 كيسان. هنايا على حسب نوعية تاع الفرينة تاعكم قادرة تاكلكم حتى 7 كيسان. وهذا الزبده رايحين نزيدوه في الخلط. دوك رايحين تشوفوا معايا. وعندنا ثاني الملح. دونك الحاجه الاولى اللي رايحين نديروها رايحين نفرغوا الحليب تاعنا، ونزيدوا مغرف كبيره تاع خميره الخبز، مغرف كبيره خميره تاع الخبز، ورايح نزيد له 5 ملاعق كبار سكر. رايح نزيد يعني سكر هنايا عندي شويه. ومن بعد رايحين نخلطوا كلش كما راكم تشوفوا، ونغطيوه نخليوه 15 مينوت باش تفاعل هذيك الخميره، ونرجعوا ليه. وكي جازت 15 مينوت نرجعوا نخلطوه، نكملوا لي زانغريديو تاعنا. نديروا ربع كاس تاع الزيت نكملوه، نزيدوا البيضه اللي عندنا نخلطوا بها، ونزيدوا لافاني والقارص. ومن بعد نديروا غير 2 مغارف تاع فرينه، نديروا مغرف صغيره تاع خميره الحلويات ونخلطوا. ومن بعد نكملوا هذيك الفرينه كما راكم تشوفوا. ومن بعد كي كملنا هذيك الفرينه نحيو لاباط تاعنا لو بلون دو طرافاي باش نديروها في هنايا. يعني راح تساعدكم. لازم تكون لاباط تاعكم طريه تخلوها تتلاصق، ورايحين تزيدوها حوالي مغرف كبيره تاع الزبده كيما درتها، وتدخلوا هذيك الزبده كامل في لاباط، ورايحه تولي لاباط تاعكم طريه اكثر وما توليش تتلاصق. ومن بعد رايحين تخلوها ترتاح حوالي نص ساعة إلى 45 دقيقة، يعني على حسب البلاصة تاعكم لازم تكون دافية شوية. ومن بعد رايحين نولوا ليها نكملوا. لهنايا شوفوا كيفاش تخمرت. رايحه نحي لها هاد التخمار، رايحه نبدا نشكل فيها. خليكم معايا. لهنايا الحاجه الاولى وجدت البلاط تاعي، درت لها البابي كويسون راهي اكوتي. ومن بعد العجينه تاعي نحي لها هذاك التخمار ونقطعها اون دو، وكل وحده نقطعها على 8. ومن بعد رايحه نبدا نشكل فيها كويرات في البلون دو طرافاي تاعي بهذيك الطريقه اللي راكم تشوفوها. يعني نجمعها كامل للداخل، ومن بعد نبدا ندور فيها فوق البوتاجي، يعني راح تخرج لكم مدوره ومليحه.
وكي نكملهم نخليهم يرتاحوا 15 مينوت حتى يتنفخوا لي شويه. ونرفد حبه بيض ندير لها شويه حليب وندهنها من الفوق وندخلها للفرن على درجه 170 درجه. هنايا كيما راكم تشوفوا لي راهم طابوا لي سي بون، طابوا لي من التحت، وكي طابوا لي من التحت شعلت لهم ثاني من الفوق كيما راكم تشوفوا. وشوفوا شحال طريين. شوفوا انا شغل ما درتهمش كيف كاين اللي كبيره كاين اللي صغيره، بصح نتوما اذا عندكم الميزان في الدار ولا حاولوا ديروهم كيف. ومن بعد زينتهم من الفوق، درت لهم شويه كونفيتور ونواه كوكو. وهذوك درت لهم الكاوكاو، يعني كان عندي شويه كاوكاو مرحي درتو. يعني هنايا تزيين اختياري كما تحبوا ديروا. لهنايا كملت معكم لا روسيت نتاعي حبيباتي. شوفوا كيفاش خرجتني طريه ومليحه. راني قطعت معكم واحده. ودوكا رايحين نروحوا لا دوزيام بارتي تاع لا فيديو تاعنا اللي هي تحضيرات لسيدنا رمضان. قولوا لي نتوما اذا بديتوا تحضيرات ولا مازال. انا الحوايج اللي رايحه نوريه لكم. معليش انا العربيه تاعي تعرفوها دي فوا تكون مليحه، دي فوا يعني يروحوا لي الكلمات. هاد الحوايج اللي رايحه نوجدهم اليوم معاكم، يعني كل عام وكل رمضان انا نوجدهم، يعني ما نخليهمش حتى رمضان. اصلا هادو الحوايج ما يتخسروا لناش، اون بليس ما يدو لو كان نخليهم حتى رمضان يدوا لنا وقت. دونك الحاجه الاولى اللي بديت بها الجلبانه. على بالي بلي اليوتيوب كامل راه وجد الجلبانه، يعني قشرها ودارها في الكونجيلاتور، يعني نديروها كامل. دونك هنايا جابوا لي الجلبانه وخرجت برا، خرجت لهاد الخضوريه. شوفوا انا نموت على لا ناتور، يعني كنت قاعده في الداريتو يعني ما عجبنيش الحال، قلت ولا غير نخرج برا ونفيلمي لكم. اون بليس انا ثاني نحب الخضوريه، نحب نقعد بزاف في البحيره تاعنا. وهنايا انا نص عيطولي واختي قعدت في بلاستي، انا نسيت تليفوني فيلمي وهي قعدت وراهي تدير في بلاستي كيما راكم تشوفوا. وكما قلت لكم يعني الجلبانه ماشي حاجه اللي رايحه تفسد لنا. رايحه نقشرها كامل ونغسلها نخليها تنشف ونديرها في ليساشي تاع كونجيلاتور ونخليوها. كي نحبوا في رمضان نديروا قراطه تاع جلبانه ولا نديروا اي حاجه نجبدوا لا كونتيتي اللي رانا حابينها. دونك لو كان نخلوها لرمضان يتو ديجا رمضان نكونوا عيانين يتو اون بليس نقعدوا الجلبانه نقشروها، يعني تدي لنا بزاف وقت. وكي كملت من الجلبانه تاعي دخلت للدار. الحاجه الدوزيام اللي رايحه نديرها معاكم اللي هي لا شابلور، الخبز اليابس. هذا نحتاجوه بزاف في رمضان. انا وحده نستخدمه بزاف في ليبولات، انا نحب ندير ليبولات تاع البطاطا في الزيت، دونك نستخدمه بزاف. وهذا الخبز كي كنت في لاسيتي عيطت لماما قلت لها تعيشي خلي لي شويه الخبز يبس باش نديرو به لا شابلور. وكي لحقت للدار لقيت دارت لي، ومن بعد هي قالت لي باللي كان عندنا يعني عندنا لا شابلور. قلت لها معليش نزيد شويه، اون بلوس رايحه نفيلمي به. دونك انا زدت شويه وكان عندنا شويه. وكي كملت من الخبز جيت للطوماطيش. هاد الحاجه رايحه تسلككم بزاف في رمضان. كي تحبوا ديروا بيتزا، كي تحبوا ديروا حاجه بلا صوص طوماط، وسورتو اذا راكم روطار زعما درتوا الفطور روطار وما لحقتوش تروحوا تجبدوا شويه من الكونجيلاتور رايحه تسلككم. كما راكم تشوفوا عندي طوماطيش والله ما على بالي اكزاكت شحال، واقيلا واحد 2 كيلو هكاك. وراني نقطع فيه بشكل عشوائي نورمال لهاد لاكوكوت. وعندي حبه بصل قطعتها ثاني، وعندي سنينات تاع الثوم. درت لها زيت زيتون والملح. ودرت لها فلفل كحل، وزدت شويه عكري بصح ما درتلوش بزاف غير شويه، وزوج وريقات تاع الرند. وغلقت لاكوكوت نتاعي ونخليها طيب بغرضها. كي طيب رايحه نرجع لكم ونوري لكم كيفاش رايحه نديرها. وهنايا كيما شفتوني يعني درت لها بصله، هذيك البصله رايحه تعطيها جو بزاف هايل وتثقلها ثاني مع هذاك الثوم. وهنايا راهي طابت لي. شوفوا يعني كيفاش يعني كانت لاكوكوت معمره ودوكا نقصت كامل. كي طابت لي رايحه نحي زوج وريقات تاع الرند هذاك ونبدا ونجبد البراميكسور نتاعي نميكسيها كامل. يعني حتى تولي لي صوص طوماط.
وكي كملت رحيتها كامل جبت كسكاس كيما راكم تشوفوا يعني عنده شويه هذوك تاعو يعني كبار، كيفاش نقولهم، هذوك الفتحات تاعو، هذوك الفتحات تاعو يعني كبار شويه هكا باش يعني الطوماطيش تفوت لي بصح الزريعه والقشور شويه بيسك تكون عندها شويه قشور كي نميكسيوها حبيت يبقاو لي. دوكا رايحه نديرها كامل في هذاك الكسكاس، ندير كامل لا كونتيتي اللي عندي كيما راكم تشوفوا. ومن بعد انا نسيت حاجه ما درتهاش باش نقص الحموضه نتاعها، نسيت ما درت لها السكر من الاول، دونك درت له دوكا وزدت ميكسيتها شويه. ووجدت لي جوتابل رايحه نديرها كامل في لي جوتابل ونديرها في الفريجيدير باش تجمد لي. ومن بعد رايحه نديرها في لي ساشي تاع الكونجيلاتور، ما نخليهاش في لي جوتابل هكا باش ما تدينيش بزاف بلاصه في الكونجيلاتور. وبلا ما تنساو ديروا لها زيت الزيتون، يعني لاصوص طوماط تخرج بزاف بنينه بزيت الزيتون. وجمعتها كامل هكا وندخلها للفريجيدير باه تجمد لي. غدوه من داك رايحه نكمل معاكم لا فيديو، يعني ما كملتش لا فيديو في اليوم كامل، حتى غدوه من داك باه نكمل معاكم لا فيديو تاعي حتى تجمد لي الطوماطيش. فوالا كيما راكم تشوفوا هنايا لا جورني واحده اخرى وجدت كامل هذوك الحوايج اللي درتهم رايحه نجمعهم لي ساشي تاع كونجيلاتور. الجلبانه والحمص ثاني يعني ما وريته لكمش بصح خليته ليله يعني كامله في الماء، وغدوه من داك شعلت له طابلي بغرضو. وهذيك الطوماطاج سي بون يعني راهي جمدت لي. وجبت لي ساشي تاع كونجيلاتور، شوفوا انا استعملت هادو لي ساشي بزاف براتيك وعجبوني، جايين يعني يتغلقوا من الفوق. رايحه نبدا بالجلبانه تاعي نقسمها اون دو، نجمعها كامل لي ساشي. وهنايا يعني زدت هذيك لا شابيلور قلت لكم كان عندي شويه في الدار، زدتها لهذيك لا كونتيتي اللي ارحيتها. وكملت الحمص ثاني رايحه نجمعه كامل، سورتو هذا يعني مستحيل تقدروا تخلوه لرمضان. اصلا هو يعني باش يطيب لك يدي وقت، دونك لازم توجديه قبل رمضان. وكملت الطوماطيش راني نحيها من لي جو طابل، يعني ندير برك ساشي نجمعو للفريجيدير باسكو ما حبيتش يذوب لي ديجا كي خليتها هكا فوق لا طابل بدات شغل تذوب لي شويه، ما حبيتش يتخسر لي الشكل نتاعها. اي بيان سور بلا ما ننساو المعدنوس والكزبر تاعنا اللي مدلنا ريحه الله الله في رمضان. هو يعني تديروا برك في المنقى الكوزينه كاع تريح به وتفوح به، يعني وحده الريحه تهبل. دونك عندي هنايا شويه غسلته كامل وخليته ينشف وبديت نقطع فيه ورايحه نجمعوه في الساشي تاع كونجيلاتور. شوفوا هنايا انا عندي يعني الحشيش هذا عندنا في البحيرات تاعنا، دونك انا نحب نحيه هكاك ونديرو للمرقه، يعني يكون كيما نقولوا كي يكون على ديدانو هكا كي يكون بدمو نديرو للمرقه. بصح كي يكون هكا المطار ولا الكليمه ماشي مليحه ما نقدرش نخرج برا البحيره نحي، دونك اوبليجي نروح نجبد هذا، سي بوغ سا راني وجدت شويه. ودوكا بقاو لي هادو لي زيبيس، هادو عندنا ايبيس تاع بولي لي زيبيس تاع الدجاج. دوكا رايحه كليمه ندير نهضر هذا نسيفه مغلبه ولا رحميه. ودوكا رايحين نكملوا لي زيبيس، رايحه نغربلهم كامل كيما على بالكم عندهم هكا شويه قشور عندهم باش نحي كامل هذوك الزايد. هنايا عندي الكمون، وهذا ايبيس تاع بولي لي زيبيس تاع الدجاج. هادو ايبيس شوربه تاع الشوربه. وهذا راس الحانوت، هنايا راس الحانوت صوص روج هذا. وهنايا عندي فلفل، وانا في الدار يعني عندي لي زيبيس واحد اخرين كيما الكركم يدو، وانا في الدار هادو هما اللي خاصوني لرمضان وشريتهم.
وكما راكم تشوفوا راني بديت نغربل فيهم ورايحه نعمر كامل هادوك تاع لي زيبيس اللي عندي اللي نخليهم فوق البوتاجي، رايحه نعمرهم كامل. بصح هادو لي ساشي يعني جاي فيهم بزاف، دونك هذيك القرعه رايحه تعمر ويبقى لي شويه، وكي يبقى لي رايحه نرجعوا لابوشات نتاعو ونديرو من الفوق ساشي واحد اخر ونجمعوه. كي يخلص لي برك في القرعه نروح ندير شويه. بالمناسبه حبيباتي، حبيت نخلي لكم هنايا لاشين تاع هيام صاحبتي، قلت لكم باللي رايحه تحل شان يوتيوب، رايحه نخلي لكم لاشين تاعها هنايا. راهي شاركت معاكم مشتريات نتاعها تاع رمضان الموعانيتو، راهي تدير لي فيديو بزاف بزاف شابين. روحوا ليها وخليوها لي كومونتير شابين، وابونيوها يعني شجعوها باش تكمل معاكم، وعندها ثاني لي روسات بزاف شابين رايحه تشاركهم معاكم. لهنايا ما كنتش حابه نجمع هذيك لا شابلور لي ساشي، ومن بعد فكرت بلي لي بورطمونجي حنا يعني نسحقوا بزاف لي بورطمونجي في رمضان، كيما على بالكم رمضان ما نعرف يتعمر بزاف الفريجيدير ونسحقوا بزاف لي بورطمونجي، ما حبيتش يعني نخليه في البورطمونجي هذاك، وعمرته للساشي كيما راكم تشوفوا. وفوالا هادو هما يعني واش وجدت لرمضان، يعني ماشي حاجه كبيره، يعني حوايج صح اللي نسحقوهم اللي رايحه تنحي عليك العيا، وثاني تنحي عليك الوقفه بزاف في الكوزينه، يعني هادو هما اللي رايحين نسحقهم بزاف. وهنايا لحقنا لفت على فيديو، ان شاء الله تكون لا فيديو عجبتكم. شاركوني نتوما، حتى نتوما شاركوني التحضيرات تاعكم، اذا درتوا تحضيرات بعثوا لي تصاور نشوف في الانستغرام، نخليه هنايا اللي مازال ما ابوناش ابونيني نشارك معكم يعني بزاف عفايس تما. دونك اللي عنده هكا تحضيرات اللي يدير لي روسيت اللي نديرهم ولا يصورهم يبعث لي فوتو نشاركهم في لي ستوري، يعني باش يشوفوهم كامل. اي فوالا هذه هي لا فيديو تاع اليوم. ما تنساوش تخليو لي كومونتير شباب وتخليو لي لايك، وما تنساوش ثاني تاكتيفيو لا كلوش هكا باش كي نحط فيديو جديده تدخل لكم. الى الفيديو القادم ان شاء الله، ودمتم في رعايه الله وحفظه. باي باي.